الافكار الجميله في الزراعه هنا يعمل عمليه اعاده تدوير للخشب الباليتا. يمكن انك انت تعمل نفس الفكره باي قطع خشب موجوده عندك، ويعمل احواض خاصه بالزراعه مرتفعه عن الارض تنفع لزراعه القصر والطحن. يمكن تعملها بالمستوى وبالحجم اللي انت تحبه، بحيث ان هي تاخد معاك كميه تربه اكبر علشان تستخدمها في زراعه نباتات جذريه اكبر. احلى مستوى او اروع مستوى بحيث انك انت تزرع فيه يمكن يكون من 30 ل 40 سم، بحيث تبقى هي دي القدره او كميه الجذور المناسبه للنبات ذات نفسه، بحيث انك تاخد منه كميه ثمار. بسم الله ما شاء الله. عمل احواض جميله وعمل لها تغليف من الداخل بكرتون. يمكن انت تعمل تغليف من الداخل بمشمع بحيث انك تحافظ عليها وتدوم معاك مده اكبر، ويمكن تدهنها كمان